مقيله ساهله ومزيانه للبرد اللي دخل. اجي تشوف معايا كيفاش صايبت. All you're gonna need is this. حاجه، كنقطعوا البطاطا ديالنا وكنحطوها في الماء تسلق. كتجيبوا البصيله ديالكم، وهنا فرحه صدقات ليا، وكتقطعوا البصله ديالكم قطع صغار. wow، transition. من بعد كتحطوها تقلى مع شوية الزيت والملحه. ما كنحملش العطريه، داكشي ما كنديرهاش، ولكن اللي بغى يديرها يديرها، هذاك حرية شخصيه. وكنجيبوا المطيشه ديالنا كنقطعوها، كنزيدوها هذيك البصله ديالنا، وما ننساوش زوينة ورقة سيدنا موسى، كتعطي واحد الريحة زوينه. وكنزيدو ال tomato paste حتى هي. كنبقاو نحركو كلشي، تيبان لنا داكشي بدا كيتمازج مع بعضياتو. une fois كيبان داكشي بدا كيطيب، كنزيدو البطاطا المسلوقه اللي خليناها تسلق في بداية الفيديو، وحبذا لو نزيدو شوية الطون وكذا، فهمت، باش نعطيو النسمه ديال الحوت. واخيرا وليس اخيرا كنزيدو البيض باش داكشي يتمازج ويلصق. هادشي اللي كان اليوم في الفيديو، كنتمنى تكون عجباتكم الوصفه. اقترحوا عليا شي حاجة لتحت في الكومنتيرات باش نعاود نديرها في المرة الجايه، باش نديرها المرة الجاية في الفيديو. هادشي اللي كاين.